أكد رئيس الدائرة الإعلامية للتجمع اليمني للإصلاح علي الجرادي إن ما يدفعه الإصلاح من ضريبة كبيرة تأتي ضمن الضريبة التي تدفعها الأطراف السياسية الوطنية. وأوضح الجرادي في حديث على قناة بلقيس إن استهداف الإصلاح لا يأتي ضد حزب سياسي موجود في البلاد فحسب، بل هو استهداف للمقومات السياسية والحالة السياسية الوطنية في اليمن. وأكد الجرادي إن مخطط استهداف الحالة الوطنية لا يزال مستمرا من خلال إلباس بعض قيادات الإصلاح بتهم زائفة. وأشار الجرادي إلى أن الإصلاح واجه الهجمات التي طالته وفق المعطيات المحلية والإقليمية بملف سياسي وقانوني وحراك في الأوساط السياسية والشعبية والاجتماعية والإعلامية والدبلوماسية. وأشار الجرادي إلى أن الإصلاح يعتقد في هذه اللحظة الاستثنائية إن الأحزاب الوطنية هي الرديف للمؤسسات الرسمية أو أنها الوجه الآخر للمقومات الوطنية. وقال الجرادي إن من حق شباب الإصلاح أو أي يمني أن ينتقد الإصلاح كحزب، ونحن نرى فيه محركا ومحفزا إيجابيا لكثير من تصويب القرار والعمل والاستدراك. وفيما يتعلق بخيارات الإصلاح قال الجرادي إنها الخيارات التي تقودها المؤسسات الشرعية اليمنية، وأنه مع أحزاب التحالف الداعمة للشرعية ضمن الخيارات الاستراتيجية للشرعية والمؤسسات الرسمية. وحول ما يشاع من اتهام للإصلاح بالإقصاء أكد الجرادي أنه ليس لدى الإصلاح ما يستحوذ عليه، وأوضح بأن الإصلاح خارج إطار السلطة بالمعنى الحقيقي، حيث يتواجد بنسبة ضئيلة في الحكومة. وقال الجرادي إن الإحصائيات في المحافظات التي يتهم الإصلاح بالاستحواذ عليها تؤكد أن الرقم الثالث كتواجد حزبي في مواقع القرار في هذه المحافظات، وفي معظم المحافظات لا يتواجد على الإطلاق. وقال هناك بعض التحسس لحجم حزب الإصلاح الاجتماعي والسياسي ولتماسكه.